السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم متابعينا الكرام. النهاردة هنتكلم في حلقة جديدة عن حبوب سلوبريد لعلاج الالتهابات وعلاج الكورونا. تابعوا معانا. قبل ما ندخل في الآثار الجانبية ودواعي الاستخدام وموانع الاستخدام والاحتياطات اللازمة لاستخدام الدواء، ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. ولو عجبك الفيديو أو استفدت منه بمعلومة، ما تنساش تضغط لايك للفيديو. أول حاجة هنتكلم فيها: ما هي دواعي استعمال واستخدامات دواء سلوبريد؟ يستخدم في علاج أمراض الجهاز التنفسي. يستخدم في علاج التهاب المفاصل الروماتويدي. يعالج أمراض جلدية عديدة. يستخدم في علاج اضطرابات الدم، كما أنه علاج للالتهاب ذات الصلة لأمراض الحساسية. ويعالج اضطرابات الجهاز الهضمي. علاج فعال لكثير من الأمراض السرطانية. سلوبريد والحقن المجهري. حينما يتم تجهيز المرأة للقيام بعملية حقن مجهري، يصف الطبيب لها هذا الدواء قبل الخضوع لحقن مجهري بحوالي أسبوعين، من أجل تعديل حالة الجسم وتهيئة الجهاز المناعي لاستقبال الحقن المجهري، حيث يقبل الجسم البويضة المحقونة، ويعمل الدواء على تقليل جرثة الجسم على رفض البويضة التي تم تلقيحها، وبالتالي يزيد من فرصة نجاح العملية وحدوث الحمل. يمكن تناول أقراص سلوبريد لمعالجة التهاب الجيوب الأنفية مرتين في اليوم لمدة 4 أيام. سلوبريد وكورونا. لا تقضي المضادات الحيوية على فيروس كورونا للشخص المصاب به، لأن المضادات تعمل على العدوى البكتيرية، أما كورونا يعتبر فيروس وليس عدوى بكتيرية، ولا يمكن استخدامه وسيلة للوقاية أيضا من الإصابة بهذا المرض الخطير ولا حتى في العلاج. ما هي جرعة سلوبريد؟ الجرعة للبالغين والأطفال الذين يتخطى وزنهم 10 كيلو جرام، فالطبيب هو من يحدد الجرعة المقررة على حسب الحالة والوزن للمريض، كما يجب أخذ الدواء بانتظام وعدم توقيفه فجأة أو تغييره فجأة بدون استشارة الطبيب. طريقة التناول: يوضع القرص المفتت في الفم وتركه يذوب، ومن ثم يبلع ويشرب بعده كوبا من الماء. أما الأطفال ما دون السادسة من العمر، يمكن تذويب القرص أولا في بعض الماء ومن ثم بلعه لتفادي الحصول على مذاقه المر في الفم، لذلك لا ينبغي مضغ القرص. ما هي الآثار الجانبية وأضرار سلوبريد؟ يحدث سلوبريد تغيير في مستوى المواد داخل الجسم مثل الملح والسكر والبوتاسيوم. تظهر بعض آثار مثل الكدمات على جسم الإنسان. في بعض الحالات يرتفع به الضغط ويحدث احتباس الماء والملح. يسبب اضطرابات في المزاج وأيضا في النوم. غالبا ما يسبب هشاشة في العظام، ويسبب اضطرابات في الدورة الشهرية لدى السيدات. يسبب ضرر مؤقت في العظام. يحدث لدى الأطفال أقل من 10 سنين اضطرابات في النوم. ما هي الاحتياطات وموانع استخدام سلوبريد؟ لا يجب استخدام سلوبريد في أكثر حالات المغص. بعض حالات الأمراض الحموية التي تتطور بطبيعتها مثل التهابات الكبد الحموية، الجدري المائي. بعض الاضطرابات التي تصيب العقل ولم تعالج. إذا كان المريض يعاني من أي حساسية من أي مكون من مكونات الدواء. إذا كان المريض يعاني من الفينيل الكيتونية، وهو عبارة عن مرض وراثي يظهر عند الولادة بعد الفحص، فيمنع أخذ الدواء مع أصحاب هذا المرض. لا يجب على المرأة الحامل تناول هذا الدواء إلا بعد أن تقوم باستشارة الطبيب الخاص بها، وإذا وجدنا أن المنفعة التي سوف تحصل عليها أكبر من المضرة التي سوف تقع على الجنين.
أيضا يجب على المرأة المرضعة ألا تتناول هذا الدواء، لأن من الممكن أن يمر الدواء عبر لبن الأم إلى الجنين، وحدوث بعض المشاكل والأضرار للجنين. إذا كان المريض يتناول أدوية أخرى، يجب إخبار الطبيب عن أي دواء يتناوله مع سلوبريد مثل الإسبرين. وعند تناول العقار يجب أن يتم أخذه تحت مراقبة طبية دقيقة. أثناء الحمل والرضاعة لا يجب أن تقوم المرأة الحامل بتناول هذا العقار أثناء فترة الحمل إلا بعد أن تقوم باستشارة الطبيب الخاص بها. إذا تم التلقيح بلقاحات حية. بعض الاضطرابات التي تصيب العقل التي لم تعالج به. سلوبريد للحامل. يمنع استخدامه في فترة الحمل لأن المادة الفعالة الموجودة في الدواء تنتقل إلى الجنين وتعرضه للإصابة بمشاكل صحية. هل دواء سلوبريد يزيد الوزن؟ استخدام هذا الدواء لمدة أكثر من 3 أسابيع تزيد من الوزن. سلوبريد والرضاعة. لا يستخدم على الإطلاق في فترة الرضاعة الطبيعية لأن المادة الفعالة الموجودة به تنتقل عبر حليب الأم للطفل الرضيع وقد تلحق به الضرر. ما هو سعر سلوبريد؟ سعر سلوبريد 20 مللي جرام حوالي 60 جنيه مصري، أما 5 مللي جرام فهو بحوالي 41 جنيه مصري. ننصح باستشارة الطبيب المختص قبل تناول أي دواء، حيث أننا نقدم لكم الروشتة الداخلية للدواء فقط، كما أن الدواء لا يصلح لجميع الحالات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.